شنو اللي صار وياك ام زينب؟ هاي 3 سنوات يعني يوميا مهجوله، ماخذه جنطتي ورايحه ببيت. صورت النفط، قلت لهم اذا ما تجون تاخذوني احرق نفسي. لاخوتك؟ الاخواني والاهلي. اخوي بس شاف الرسالة مالتي حضرني. يعني حتى العالم من رحت زعلان صاحت علي: معود اختك، عرضك، هاي. يقول لهم خل تروح العلي عذاب. الله. وحق هذا الله. لا اهل استقبلوك، لا اخ ولا اخت. رحت يم اختي بالبصره، والله العظيم 10 ايام، وتقول لي: وانا شنو فاتحته فندق ما تروحين؟ ايش عندك باقي؟ وانا قلت لاخواني، قلت لهم: يابا ترى انا عرضكم، ما يصير هيك. يقول لي: عادي، واذا سوى هيك؟ عادي. قبليها، عادي. هو سوى شيء فظيع؟ اي، يعني شيء ما اقدر اقول عليها. من الواقع، الجمعة الساعة 10 مساء على UTV.